الكتاب ولم يجعل له عوجا. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به. السلام عليكم، صباح الأنوار، جمعة مباركة طيبة للجميع، إن شاء الله تكونوا بخير، تكونوا لاباس. أنا ça va الحمد لله في نعمة. اليوم الجمعة ونضت شوي بكري وقلت pourquoi pas ما نبارطاجيش معاكم la routine تاعي تاع نهار الجمعة. Bien sûr ماهوش كلش وماهوش هذا هو روتين تاع ديما تاع نهار الجمعة ولا تاع الايام. Bien sûr كل نهار ونهارو، كل week-end ويكاندو، ça dépend على الخدمة تاع الدار، ça dépend واش عندنا في الخدمة. وهنايا ما بارطاجيتش معاكم كلش parce que كيما تعرفوا les vidéos يحكموا لي بزاف، شتو التليفون وباش نفيلمي يدي لي بزاف الوقت ويحتاج هكا واحد يعاونك ويحتاج انه صح يكون عندك وقت. ونهار اللي نحاول نفيلمي وندير recette ولا ندير روتين يدي لي بزاف خلاص الوقت، مستحيل نكمل في الوقت. واليوم كان لازمني نكمل في الوقت، كان عندي programme، c'est pour ça حاولت اني نشارك معاكم هكا لقطات برك من نهاري. وهنا بديتها بالفطور، كنت عندي fromage régime مع شوي banane، تقدروا ديروا الفاكهة اللي عندكم واللي تحبوها، وشوي مكسرات وشوية برك تاع العسل الحر هكا مغرف صغيرة. وماهوش هذا هو ديما فطوري، مرة على مرة كي يوجدوا هاد الحوايج كل مرة واش نفطر. انا d'habitude نشرب حليب sans lactose، ومؤخرا راهو مقلول مانيش نلقى فيه بزاف، كي يغيب ويكون عندي هاد الحوايج في الدار متواجدين نبروفيتي ناكلهم. وهذا النوع تاع الفطور يشبع ما يقهمش، و même temps فطور صحي، تحسوا رواحكم هكا مديتو شوية énergie لل corps تاعكم، surtout بال week-end. انا la semaine كاملة نخدم ونبكر، عندي غير ال week-end نوض في عقلي هكا ونفطر في عقلي. هذه هي هاد la recette، جربوها بزاف بزاف بنينه وصحية. وكما قلت لكم الفاكهة تقدروا ديروا اللي تحبوه. انا كان عندي تفاح بصح ما بغيتوش، نبريفيري ال banane عليه. وهنايا بعد ما فطرت والحمد لله كانت وصلت الخضرة اللي كانت خاصتنا كما تعرفوا نهار الجمعة كامل تاع السوق وتاع قضية. هنا كانت خاصتني قضية جابوها لي، وهنايا راح نحط كل حاجة في بلاصتها. عندي les corbeilles هادو تاع فريجيدير. انا واش ندير؟ يا ندير هاد les serviettes يا ندير papier absorbant، ça dépend واش كان حاضر عندي. ونحط الخضرة كي تعود مغبره بزاف ولا باش ما نقولش مسخه على نعمه ربي، نمسحها برك بال papier ما نغسلهاش. انا نشفى واحد الوقت ماما كانت تغسل الخضرة، نغسلوها ونمسحوها ونحطوها في الفريجيدير، بصح مؤخرا ولات تفزد الخضرة كي يقيسها الماء شغل تفزد وما تطولش. C'est pour ça ما وليتش نغسل، نفرش لها برك باش ما تخمجليش الفريجيدير. وكي تعود هكا طول مسخه بزاف نمسحها، وكي تعود غير حاجة هكا خفيفة هاي في les corbeilles نحطها في الفريجيدير ولا نحط في السلة هذه ماهيش هذه تاع الكوزينة اللي ندير فيها البطاطا والسناريه وبصله، نحطها على برا. انا قلت لكم نمسحها برك، و sinon نفرش برك ونحط في الفريجيدير تاعي ونحط في السلة هذه نتاع برا. وكي نجي نخدم كيما هنا البطاطا نهار نحب نخدم بها نجي نهز نغسلها ونخدم بها normal. هنا كنت درت الالومنيوم كيما راكم تشوفوا هاد la corbeille جاية النوع اللي هكا مثقوبه باش ما تهبطليش الغبرة لتحت، ونحط كل حاجة في بلاصتها. وهذوك تاع الفريجيدير نحطهم في الفريجيدير. وهذه هي. وكما قلت لكم البنات راني ما شاركتش معاكم كلش واش درت parce que مستحيل يكفيني الوقت. كما قلت لكم نهار نفيلمي راه يدي بزاف الوقت ويتعبني. هكا بغيت نطلع عليكم ونشارك معاكم هكا فيديو و même temps نخدم خدمتي ونكملها في الوقت. وهنا ثاني كان عندي قش تاع غسيل حطيته يتغسل في الماشينه. انا واش ندير؟ نحط الماشينه تاعي تغسل، وفي هذاك الوقت نروح ندير حاجة اخرى، مثلا نسيق ولا. هنايا جيت فقدت بك الغدا كانت ماما اللي دير فيه، دارت لنا بربوشه وقلات هنا الفلفل. انا غير مرة على مرة نطلع عليه برك، نشتي نطلع اللبرم من الله غالب. هنا كنت بعد ما نطويت les chambres والصالون وكلش، جيت ندير les escaliers. كما les escaliers ندير ال produit اللي عندي، sinon نمشي نشري ال produit تاع جافيل ولومو راهم يبردوا القلب، مش ديما يحضر ال produit. ندير جافيل واومو، نلوح هذاك الماء في الارض، نحك مليح هكا بالمصلحة باش نحي هذيك الغبرة، surtout les escaliers تاع تحت. راك يدخلوا بالصباط والغبره تدخل للباب، وكيما نعرفوا كل تسيقوا في les escaliers ما الدار توسخ، هذاك الغبرة اللي تكون فيهم راح نهزوها هكا في بشامقنا ونعاودو نديوها. بعد ما نحكهم مليح بالجافيل و l'Omo نجبد بالمصلحة ومن بعد بال frottoir ونزيد نشلهم المرة الثانية ونجبدهم مرة ثانية ونشف. Surtout هكا في الشتاء نشفهم، نزيد ندير نشافه، ندير فيها يا صانيبو يا جافيل ونشفهم. في الصيف هام يشيحوا وحدهم. وهنا بعد ما كملت نشفت les chambres والصالون، وكملت نشفت les escaliers. هنا راني ندخل في الحوايج ونفرش كيما صالون، فرشت الزربيه ورديت الحوايج. هذه هكا la chambre بعد ما كملتها كيما قلت لكم، ونعاود نقول لكم راني درت غير لقطات باش ما نطولش عليكم، parce que مؤخرا عاد يتعبني بزاف خلاص اني ندير فيديو ونفيلمي، حتى في les recettes شتو نهار ندير هكا ماكله وديما يروح الوقت وما يا ما نتغداوش يا ما نتعشاوش في الوقت، على جالت هذيك la recette parce que يدي بزاف الوقت عليها. قلت مادامها ماهيش recette routine مستحيل نشارك معكم كلش، خليني نشارك معكم لقطات برك. هنا كان وقت la douche، قلت نروح ندير دوش، الله الله سخون نحي به العيا، و surtout خشتو كي نديرو ménage ونمسحو الغبرة والاخر لازمنا بعدها دوش. ما كملت la douche جيت باش نلبس قشي ونتهلا شوية في روحي وفي شعيراتي، parce que حتى نفسي عليا حق، معليش نيطواينا الدار منا شوية دركا ليا انايا. وهنايا كنت وجدت قشي باش نروح نتغدى، وبعد الغدا يكون نجي نصلي. وحنايا شوفوا الصلاة surtout تاع نهار الجمعة، الغدا قصدي تاع نهار الجمعة مور الصلاة. هنايا كنت نسربي في البربوشه، جات بزاف بنينه البربوشه تاع ماما ربي يحفظها. تغديت انا وبابا وهي وايانو. وكما على بالكم البنات، خي على بالكم انا ما نعرفش نطيب وما نعرف ندير والو، ربي وماما اللي فكتني تما. الله غالب سمحوا لي، كنت من قبل غير نكذب عليكم وندير لكم les recettes ونقول لكم شوفوا مينا، هي كلش كانت ديرو ماما، والله كلش كانت ديرة لي ماما مسكينه، وانا غير نجي نقول لكم معليش البنات. خي المهم اللي حب لكم معلومة مليحة شتا ماما اللي دارتها كيف كيف. المهم هنا كنا اتغدينا والحمد لله ربي دومها نعمه. ورحت للصلاة وجدت قشي تاع الصلاة. هنا كان بعد ما قلت لكم روح بابا من المسجد وحطينا تغدينا وكلش، رحت حطيت وجدت اموراتي نتاع الصلاة، مصحفي سجادتي ولباسي تاع الصلاة، وحطيت سجادتي، صليت الظهر وقريت سورة الكهف ودعيت شوية وسبحت، ان شاء الله ربي يقبل وربي يثبتنا. اجمل حاجة في الدنيا هذه انه الانسان يصلي ويخشع ويحكي وش كان في قلبه لربي سبحانه، وصح الشكوى لغير الله مذلة. ما كانش قد انسان صح يدعي ربي ويدعي الحاجة صح اللي راهي في قلبه، والله العظيم غير تشوفوا عجائب يا سبحان الله. اذا ظلمك انسان والله تدعي عليه في الصلاة تشوفي بعينك ولا تسمعي الخبر. ثاني في وقت اللي سبحان الله تقعدي توحدي في ربي ولا تكون عندك حاجة في قلبك تدعي عليها ربي من قلبك يحققها لك وفي اقرب وقت. الحمد لله ونعم بالله. هنا بعد ما صليت قريت شوية قران، رحت قيلت شوية انا وايانو، وبعدها نط مع العشية كان عندي شوية صابلي وغريبيه، درت فنجان قهوة. انا القهوة نشربها مرة ما نديرش السكر، بصح نحب هكا حاجة حلوة معاها ساعات مش ديما، كيما قلت لكم الحاجة اللي تحضر في الدار. و bien sûr وصل وقت العشاء، كنت درت العشاء انا وماما، وهذه هي ربي يدومها علينا نعمه وعليكم. وكما قلت لكم حاولت نشارك معكم هكا شوية لقطات من يومي باش نطلع عليكم ما نطولش الغيبة، و même temps نشارك معكم هكا روتين هكا خفيف ظريف. وان شاء الله la vidéo تاع اليوم تكون عجبتكم، وهذا النوع من les vidéos و les routines يكونوا عجبوكم. ما تنسونيش ب les j'aime و les commentaires الباهيين اللي كيما نتوما، وتهلاو لي في رواحكم واستنوني في فيديوهات جديدة. مع السلامة.